DZ هذا هو. خرجنا من ال supermarché. Vraiment, il a beaucoup changé par rapport ça fait 2 mois ولا. راه خير من الاونو تاع السينيا، راه خير من ال bleu blanc تاع مارافال. هنا قلت لكم ماشي كيف كيف، تاع مارافال صغيره، mais quand تروح تاع بير كبيره. يعني ça fait longtemps ما رحتلاش parce que جاية شوية بعيدة عليا، الا لك la voiture، راك فاهم نفسك كيفاه. Alors ça a beaucoup changé هنا الميرا، وعندهم vraiment des prix vraiment طايحين في les supérettes هنا. روحوا وحدكم وشوفوا الميرا، وعندك le choix، الروز عندك le choix، كيما نقولوا حنا les spaghettis وهاد الصوالح، المقارون، كلشي عندك le choix. Les fromages ثاني la même chose، ما عندهمش كيما نقولوا حنا des fromages تاع l'étranger كيما تجيبهم bleu et blanc تاع l'importation، كلشي تاع البلاد، mais عندك le choix. كيما le سانتا كروز لقيتها قلت لكم 35000، هنا 32000، 3000 de différence، فاهم؟ 3000 منا، 4000 منا، 5000 منا، 2000 منا، تلقى تدور فيه 30000، 40000، 50000. OK، او البي تانيك عندها long trajet، بغيت تتمشى شويه. عندهم زيتون، عندهم boucherie داخل، les fruits، légumes. هذاك ما جيتش بكري، بالك الصباح يكونوا مستفين bien comme il faut صوالح وكلشي. راه خير من الاونو. اونو هذاك داك النهار ما فيها والو، هذاك centre commercial تدخل، ما قال لي واحد الصديق تاعي، تدخل تشوف عينيك وتخرج، ولا تروح تاكل هكا، كاين des pizzas ولا les pizzerias ولا عفسه ولا هذا مكان ما فاهم. هادوك كنطلعو نفطرو باذن الله les DZ. OK، بغيت نفوت هنا ندير un petit tour منا. راكم حفظتو معانا ال trajet تاعي انا، راك فاهم، باينة زعما مارافال، صديقيه، قنبيطه، المرسي، la Bastille، كدا فاهم. دوك نروحو direct نفطرو. La Bastille نخليها à la fin parce que c'est juste à côté. غادي نطلعو عند la rue خميستي، donc ننزلو في ال Place d'Armes، وهي normalement من تما ندخل la Bastille ندير un petit tour parce que طريق ندخلو قبل. Ça y est, j'ai changé، بدلت، ندخلو قبل ان شاء الله la Bastille، نفوتو نديروها طريق، ومن بعد نخرجو في la rue خميستي نفطرو في هذاك le restaurant هذاك بيلي بيلي tunisien، باش تكون عندكم une petite idée. شوف في les sandwichs c'est le meilleur. انا مازال ما كليتش، في les commentaires تاع في الانترنت راكم شفتوا، درت لكم la vidéo، في ال sandwich c'est le meilleur. Alors faut tester. انا ما على باليش، غادي نسيي. كنت باغي نجيب اختها معايا، mais malheureusement ما عندهاش، خدامه هي، الله يحسن عاونها. هذه هي مارافال. كاينه وحده تاني كنت تحيتنا خالصة اليها باشي، طاقتني في الفيسبوك ورتني هذيك ال supérette. انا عرفتها من بعد خاطر رحت لها، جاي حدا هذاك le restaurant جبالي اللي كان هنا في حدا، كان هذاك كيسموها يا سانت هوبر، حدا الكافي اللي كان كاريه تاعنا، كيسميه لي هذاك l'acteur تاعنا اللي اسمه Café des Stars، Confiserie du Bonheur. Voilà، يبيعوا du chocolat، يبيعوا غير الشوكولات، يبيعوا لك فاهم حلوى. شنو ندير نهار على باليش بلي راهم يبيعوا les fromages. B après ال 11 y a le B، و après le B y a le 4G، B1. هذا يبيع لاتاي في الليل هنايا. ما تنسوش جمجمونا surtout في البيلي بيلي، le بيلي بيلي. مليح، اسم شباب كيما الفرماج اللي شريته، ودايرين des promotions، فاهم؟ ماشي promotion، طنبوله، دير nom، prénom تاعك و numéro téléphone تاعك، يعطوك un casque، يعطوك عفسه من هكذا، يعطوك، فاهم، عفسه كيفاه، surtout pour البز كيما توفيق غادي دوك يفرح توفيق ديك. هنا كاين تانيك، هذا c'est un fast-food، راهم الناس راهم مريحين، ما قدرتش نفيلميكم parce que راهم مريحين. J'aime bien les salades، عندهم des salades، des bonnes salades، عندهم تانيك des bonnes pizzas هنا. هذا هنايا، ها هو هنايا، هذا هنا كلينا عندنا plusieurs fois انا توفيق. كي نكون في مارافال هنا ناكل عندهم. انا عندهم des salades à emporter، تدي معاك بالروز، بال thon، فاهم، شابين، des bonnes salades عندهم. Service rapide تاني، تجي تدي ticket، تخلص، قارع ال tour تاعك، هضره قليله، راك فاهم. انا كون زعما ما رانيش باين تيستي لكم، déjà ليا انا je teste pour moi باش تكون عندي petite idée وانتوما تاني. هذا le piri piri. Sinon كنت ناكل هنايا، ما نكذبش عليكم، ناكل une salade هنا بخفاف، راني فطرت الحمد لله. Une salade معاها un fruit، هاي بزاف عليا. رانا عند ال rond-point تاع النخله، مارافا فيه نخله واحده، ال rond-point اللي يقولها ال rond-point تاع النخله. هنا كاينه ثاني كاين poissonnerie هنايا، بصح jamais لا فت لقيت عندهم les moules ولا jamais. انا نبغي les moules، نبغي les moules، نبغي ال calamari، trop cher، 4000، 4500. عندهمش، ما عندهمش les moules. هذه شوف، واحد، اثنان، ثلاثة، يتبعوا الماكلة قطوطه، فاهم. حنا رانا في la rue خميستي les DZ. كنت باين ندخل la Bastille، بعد j'ai décidé، قلت لا، نروحو قبل نفطر ومن بعد عاد كي نجي نولي عاد نروح la Bastille، parce que vraiment جحت، ça y est، بديت نضيع. شوف القطور هذاك، تشوف، فكرني بتاع باب الواد. شو راك داوين كاكو شي زعقو خويا. بديت نجوع، طلعوا البيلي بيلي. جدي الله يرحمه ويوسع عليه كنا نعيطوا له بابانيني. علاش كنا نعيطوا له بابانيني؟ Parce que كان يجي يجيب الحلوى معاه. ايا كي يجي مسكين من الخدمه، خدم جدي، انا خدمت 93 عام وهو يخدم، كي زدت انا كانت عندها 80 عام. جدي الله يرحمه ويوسع عليه في دار الحق، ايا يجي دينا نيني نيني نيني، يجيب لنا حلوى، ايا نقول لها بابانيني. كان مسمينا بابانيني، نلغوا له بابانيني بوشيباني. يا بوشيباني كنا نعيطوا لها عمي الزين ولا بوا الزين. هذا ثاني c'est un bon restaurant، انا كنا ناكلو عندهم. Alors يجي يعطينا حلوى، نيني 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 نيني. ايا نجيو على 12 هكاك نجرو، كي يجي هو مسكين كانت عنده ال vélo، alors يعطينا حلوى، ايا نقول لها بابانيني نيني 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 نيني، بابانيني. وبو الشيبانيه كنا نقولوا له عمي الزين، بوا الزين كنا نقولوا له. اي ما راهش بعيد بزاف. بيلي بيلي، اي عليها تفكرت نيني نيني بيلي، كسموه les restaurants حق tunisiens، بيلي بيلي نيني نيني، donc c'est تقريبا la même chanson. طيب جاي باين à front de mer، شايفين la rue خميستي باينه. دوك شو نوريكم جاي في coin la Bastille، la Bastille de préférence la matinée، الصباح. Normal normal. La Bastille c'est كاع la journée، de préférence الصباح تلقاها ناشطه، فاهم، la plupart كاع يلمو دروك. صاي ها هو راه جاي غير في ال coin ليا، زعما ما تبحلكش اللي ما يكونش ساكن في مدينة وهران. Rue خميستي باين، زعما ال restaurant ما تبحلك والو. Rue خميستي تمشى باين، فاهم. كانت تانيك c'est un restaurant يخدم البيتزا ويخدم، كليت عندها خطره، ça fait longtemps. Front de mer. فوتوغراف. عجبوني التصاوير تاع بكري تاع noir et blanc.